السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم معايا من جديد في روتينات بين البيت والعمل. اليوم رايحين نحضروا سندويشات خفاف ظراف، يعني ديريهم بكل سهولة وصالحين للفطور العشاء، يعني ويبغوهم البزاوز بزاف. راكم عارفين باللي المرأة تعيا شاردة شاردة من العشاء ولا الفطور فيها. انا ما لقيت ما ندير، قلت له جيب لي هذاك petit pain ينباع في المخبزه. جاب لي هذاك petit pain ينباع في المخبزه، زدت عليه les frites وزدت خدمت المايونيز تاع الدار وزدت صدر دجاج كان عندي قطعته وقليته ب les épices وكاع طيبته. حكمت هذوك les petits pains حليتهم ودرت فيهم les frites كما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا الحشو كل وحده واش تبغي، كاين اللي دير سلطة، كاين اللي دير بصله، كاين اللي دير طوماطيس، هنايا كل وحده واش تبغي دير، يعني قادرة ديري اي حاجة راها عندك في الدار. عندك كفته، عندك ديري frites omelette يعني بطاطا بالبيض، ديري بطاطا وحدها وديريها مايونيز، ديري لها la sauce، ديري تقلي فلفله خضراء تاني تجي شابه وتجي حلوة. يعني هنايا الحشو ديري ال thon، يعني الحشو كل وحده واش تبغي دير، ويعني على حسب ما يكون عندك في الدار. درت انا الحشو كان هذا اختياري تاع نهار اليوم. درت هذيك البطاطا ودرت هذاك الصدر الدجاج اللي كان مقطع هكا morceaux صغار، ودرت هذيك المايونيز. تبغي ديري فرماج، تبغي ديري كاتشاب، تبغي ديري la sauce tomate، هنايا دبري راسك. يجيو ساندويشات شابين ونتكلو وما تاني كيما نقولوا ما توسخيش الحالة، كلشي يجي بالخف، كلشي يجي ساهل، والبزاوز يبغوهم والكبار يبغوهم. انا درت هذه يعني حاجة خفيفة وبغيت نشاركها معكم، يعني بسيطة جدا ومتواضعه، ماشي هالشرط ندير حاجة اللي فيها اللحومات بزاف وفيها راكم الغنمات، فيها من فيها الديكور، فيها المواعين، فيها باش نبيبليها معاكم. المهم يعني الحاجة اللي انا نديرها لكم، سواء كانت يعني تاع كل يوم تاع تواضع، يعني كاع رانا عايشين كيف كيف، ماشي obligé نزيد من عندي ولا باش توصلكم الفكرة ولا نوصلكم صوالح ماشي تاوعي وانا ماشي عايشتهم. هذه هي. المهم هذا هو كان تاع الساندويشات تاع نهار اليوم، مع سير خاصة وحده كي تكون خدامه، يعني هذا ما دير خدامه، وتاني كل مرة تاني اللي قاعدة في الدار تاني مسكينه راها شاقيه وراها خدامه وراها كيما قال لك راها عندها مسؤولية. هذه هي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومع السلامة.